هاي، أنا المهندسة المعمارية نهى جمال. أهلا بيكم. هقدم لكم النهاردة مهندس معماري المستقبل، أحد تلاميذي لمنهج المعماري الصغير اسمه أدهم. أدهم بعد ما درس المستوى الأول طبقه على طول بعد ما اتعلم. اهلا وسهلا، انا ادهم كريم وكنت عايز اوريكم ازاي الاوضه بتاعتي. السرير بتاعي انا واخويا، الدولاب بتاعي، منشر غسيل، كرسي بس في كرسي تاني وقع بدور عليه، ديسكين، ودي اللي هي جزامة برضو بس نستخدمها ان احنا نحط اللحم. ممكن ننقل الحاجات دي كلها ونقلبها خالص. نحط السرير مثلا هنا، السرير التاني هنا، نحط كمان ديسكات، كراسي تحت الشباك عشان يكون عندنا نور، كده يكون عندنا مساحة واسعة عشان نلعب فيها. كمان كده يقدر يتفتح بسهولة الدولاب بدل ما يكون مزنوق. ممتاز، شكرا لك يا هنشوف هنا أوضته قبل ما يصممها وأوضته بعد ما صممها وغير ترتيب الفرش بتاعها. وشكرا لمامة أدهم إن هي ساعدته في إنه يطبق التصميم بتاعه. أنا سعيدة جدا إن قابلتك يا أدهم. كمان أدهم لما كمل معايا عرف مواضيع تانية كتير، صمم مدينته، صمم حديقته، وهدفنا إن احنا نأسس مهندسين معماريين مبدعين.